راكي؟ واش ça va؟ راكي بو؟ هي نوضي ليا نسلم لا لا. عليك. خليها كي شباب الغجالة. آه، هاكي. آه. شافك هكذا عمي زوبير. ما لا لا، جيت بال clandestin وليت clandestin. يحي هكذا بالسياغة وكامل. اه والله غير هذاك clandestin على بالك جان وبدا يهضر معايا، قال لي نسوي وين دوري؟ يحي. قلت له ندور في ال marché تاع حومتي يا خويا. قلت له انايا je suis un veuve de guerre, enfin de une guerre. veuve. un veuve. ايه كتبتي عليه. لا وعلاش، انا راجلي او حي، tu sais très bien واش صرا له. مسكين. Tu sais, ou arrêtez de dire que j'ai une relation مع هذاك ال boucher, hein. Non, parce que ça me plaît pas. رحت للعرس تاع بيبا. بصح قالوا لي كل يوم تاكلي لحم يا الحبيبه. نقول لك حاجة، ça me regarde à moi. Excuse-moi. ما تدخليش روحك، انا تماني tu respectes. C'est vrai, c'est. انت لا كي ساكنة في داري ولا انا اللي ساكنة في دارك؟ خاتم لا لا، غير les diamants. يا اخي جبتو. فيها لي لو كان نروح كاش عرس ولا. بصح تكتبي لي الشاك ما تسرقيها لي ولا. لا لا، لي تسوا غالي. هادي عباك من جابوها من لي؟ جابوها لي؟ جابوها لي d'un quartier de Paris très classe اسمه Pigalle. الله. ودار les diamants في Anvers en Belgique. ايه Anvers, c'est la ville des diamants. شفتي؟ راكي حال. شوفي واش جابت لي ma voisine اليوم سياستي، سلفتها لها. رجعتها لك؟ 50 grammes d'or حنونه. قلت لك رحت للعرس تاع بيبا، enfin بنت بيبا. راحت ولا جبت 50,000، 50,000 شريت اركوبال. ايه. بعد درتي un beau paquet cadeau comme d'habitude. Comme d'habitude. Avec le grand ruban. Au plaisir d'offrir. ايه، tu as bien fait. Plaisir tu as d'offrir. bien fait. قلت لك bon معنيش، شريت التاكسي، عطاني numéro تاعي، قال نحب الطاطات وكاع، قلت له وخليها باش نستعملو، فهمتي؟ حي. نستعملو pour les courses. C'est pas normal. واش يديني الحمام، واش يديني عند ال médecin esthétique، واش يديني عند ال banquier، واش يديني عند ال notaire، واش يديني عند ولادي، عند بناتي، واش يديني ندير ال politique، واش يديني سيدي عمار. En fait, je comprends Oui, les j'ai trucs. compris. Bon. صح. قلت لك لحقت للعرس. مشيتي طوموبيلات السيارة كامل. عندي يا اخي، شريت سيمكا، واحد السيمكا تشوفيها راه سيمكا 1000. لا لا. Version bourgeoisée. Enfin, c'est pas ça, tu sais. Tu es surprise, tu es surprise كي لحقت دركا. إيه انا قلت كي قال لي وليدي روح يحل الباب، نحل الباب. صالة في بيلام. La grande salle de Pilem. إيه. آه bon. أنا لحقت. كانوا دخلوها وشربوها البيبنة وعطاوها وماشي حلوها، جابوا تمرة. حلوها كنت مدودة. بو هذا. ليلى لا لا، انا نطقت parce que نعرف العادات. قال qu'il faut annuler ال mariage، الدود فيها بدا يبوجو، on dirait des asticots, on dirait des asticots sur du cuir, on dirait du pupuisme. كيفو تشوفي كل. شفت اسمعي اسمعي، انايا ce que je vois je ما عليناش، c'est pas grave. رحت واش جبت حباتشينا. شوينه، كانت شوينه، قسمتها على زوج، جكيتها في فمها. ما قالت لي حبيتي تضربيها؟ قلت لها صح عليك لطيفه، c'est pas mon style. ما دخلنا العاد جابوا الآلي. ايه لا لا. اه جابوا حميدو chanteur. ايه. اه ولا غير gentil، قال لك ولا غير il fait des prix، يغني de tout. تعرف ماشي سروال اللوبيا تاعي انا، لا لا، يغني شوفي المالوف، ثلاثة زهوة ومراحة وفي كيدو يستهد، يبادرني ويشاكرني وانا حبيبي غالي. شتا bon j'arrive، قالت لي هايديك نسيبت بنتي. خزرت فيا، قالت لي لا لا، نعرفها. نعرفها، دارت الحبس، c'est une femme كانت femme de ménage في la Sonamitra، ما باليش، ومن بعد دارت ال directeur، تزوجت به، طلق. بصح بيناتنا. ومن بعد كانت دير du trafic. ايه، ومن بعد وقيلا elle a détourné un argent passif ولا جابت l'argent blanc, elle l'a noirci. سرقت سرقت، دارت 2 mois et demi prison. واش درت؟ رحت عند مولات العروسه، قلت لها كي تمدي، parce que le mariage تاع leur fille. La garçon il se marie demain. اه. بصح ما نروحش بعد المداربه. واش صرا؟ ما هدرتش مع هذيك. نعرفك، عندها نعرفك، لا لا. فمك فايح. قلت moi واحد ما يهضر معاك على جلسة. لا لا، على بالك بلي انت ma meilleure amie في le quartier. ايه، parce que واحد ما حب يهضر depuis معاك. 2 mois et demi. Je fais que des histoires. كي نزيد نقول الحق. ما تقوليش، حكمت مولات ما العرس. تقوليش، ما كان قلت لها هذه دارت الحبس وكانت Je pense ما على بالهمش. كانت تبيع l'alcool à brûler. إيه، مالا هذيك هي، يعرفوها. واش قالت مولات العرس؟ قالت لها حبسي، قالت لها انت اللي تقول لك طنجره، c'était son surnom. قالت لها ايه، قالت لها خلاص. عيطوا الامام، طلقت في البنت ثلاثه، طفله راهي في الكوما. Mais c'est pas moi، جابوني la police. ايه، داوني mandat dépôt. Heureusement ال commissaire il m'a reconnu، قال لي ماشي انت المجاهده؟ قلت له si. قال لي يا خرجوها. هاي مزيه. اه، parce que j'ai donné des coups. اسمعوا، من بعد خرجت من هيك، un coup de téléphone، les voitures بداو يتستفوا، quatre clandestins جاو mes gardes du corps حنونا، بصح حتى واحد ما شافهم. بصح انت بزاف تخرتي يا. انا mythomane. اه oui، عندك une maladie grave. لا انا عندي الكول. C'est mon amie. إيه؟ Sinon والله ما نقول لك. واش أنا تقولي لي؟ نديك تداوي. كيفاش كنتي جيتي في clandestin وبعد تقولي لي les gardes du clandestin corps؟ payé على au moins. ما فهمت والو. ونركب من اللور كيما les femmes de ministre. تعرفي، حبت باش نشري paquet دخان دوكا قبل ما ندخل ايش الدار. كيفي؟ اه، j'ai pas arrêté de fumer، حبست الشمه بصح الدخان ما قدرتلوش. C'est pas bon. قلت لك en fait مني في، c'est-à-dire tu as compris. قلت لك شافني ال marchand tabac، قال لي مادموزيل، قلت له يا خانة الحاجة، قلت له حد العرس، قال لي وكان صلتي روحك، قال لي هدا تبانيك شغل تاع فرنسا تاع وشنو؟ les femmes qui se distribuent sur les trottoirs. قلت له وصل داك السعد، قال لي روحي في l'arrière-boutique نعطيك كارتوشه. قلت له سواد السعد المسود، قلت له وعلاش؟ ولا غير مسكين كان بنيتو عطاها لي. عطاك. قال لي نحبك تعطى parce que انت la modernité تاع ال quartier، مجاهدة حاجة en même temps cool. I am the cool woman. I am Tamani. I am your love. Do you love me? هكذا يحبوني. إيه، نحب danser le jerk، شفاي ال jerk. ما حبيتيش شفاي البابس. تكبري. بكري البابس. أنا je veux garder ma fraîche jeunesse. شحال تعطيني في mon âge؟ يا mon amie، ديري 60 70. 60 ولا 70؟ 60 لحق. عندي 43 ans حنونة، وتزيدي تحلي فمك نقول لك حاجة ولا تفشر وادي في ال parking، عارفة بلي محامي اللي بعثتها، OK؟ اسمعي، sur ce je te laisse. لا، لازم نبيبي واحد. شكون هذا؟ هذا عرفتو، تعرفنا هكذا في الطريق. Mais t'es dépassée، t'es فوزية. قال لي هكذا ماشي فوزية القصيرة. هي. فوزية فوزية، نقول لك حاجة، تحب les jeunes باش تقصر معاهم برك. نعرفها نية. ايه، نية. شحال تحب تبيبي يا اختي. انا ديت لها deux unités واحد المره اللي فاتت كليتها. كنتي معايا؟ ايه، صح. يا اخي كنا نقيو في يما ما شعلتيش الغاز بالله باش تقتليني. شفي كنا يا اخي كنا نديرو لا لا، كنا نقشرو في تشخشوخه. شوخة، ايه. تعطفر. يا اخي انا اللي درتها وانا جرحت روحي، تشفاي؟ ايه. ايه، انت كنتي في التليفون مع الاخر، ما نعرفش شكون. ايه. راجلك الاخر، parce que انت مزوجه، لا اله الا الله. لا لا، نحب الحلال، ربي عالم. شفتك ديك المرة مع داك ال jeune، ولا غريب انا شغل وليدك. ايه، هذاك وليد اختي. ايه، بصح ولا عمقك، ما فهمتش. نحبو مسكين، انا ربيتو. بصح ما يقدرش يكون وليد اختك، ما عندكش اختك. Si si، وليد اختي اللي مربيينها. اه، j'ai pas cette information. ايه، باني نقولها لك. انا عمرت قرعه parce que il est beau، hein. الشيطانه يا la انا مش conciergerie. هكذا mon amie تسبني. اه، بزاف dépassée. اسمعي اسمعي، شكون هادي خالتي تماني اللي يدور في فيسبوك وفي يوتيوب؟ قال لك كيما انايا تشبه لي. ايه، مرا بالطبع. ايه، قال لك يدير في les vues ولا ما على باليش في les likes. ايه، يدير. لا لا حنونه، واقيلا elle veut prendre mon personnalité. Pour faire يعني sa show تاعو. ها؟ نحبط ليها. لا لا. ايوا وش فيا؟ ايوا ما تقوليش. هاكي تعوجتي. لا لا، تخش ABC. بعد الشر عليك.